اللهم صل على محمد وعالي محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعالي محمد اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظماء اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فكتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذول وكبره تكبيرا الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يداه الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيما وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك في عاقبة الأمور فلم أرى مولا كريما أصبر على عبد الله أبطأ من منك علي يا رب إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبب إلي فأتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي التطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة والإحسان إلي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخالق بسط الرزق فالق الإصباح للجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورتين وأنا أعصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبتين هنيئتين قد أعطاني وعظيمتين وخوفتين قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حمدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيض آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكان ويستخلف آخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدان الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلاق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعام ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيارتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضلا وأحسنا وأجملا وأكملا وأزكا وأنما وأطيبا وأطهرا وأسنا وأكثر ما صليت وباركت وترحام وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصل على عليين أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدتي نساء العالمين وصل على صبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسني والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائما اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمن والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اللهم اجعله الداعية إلى كتابك والقائمة بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت اللهم الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتضيته لا أبدله من بعد خوفه أمنى يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانصره وانصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتح يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحدا من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولتين كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه وما قصرنا عنه فبلغناه اللهم المم به شعثنا وشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغني به عائلنا وقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا وأهدنا به وأهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللنا وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على محمدين وآله الطاهرين اللهم سل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم سل على محمد وآل محمد إلهي لا تؤدبني بعقوبتك ولا تمكر بي في حيلتك من أين لي الخير يا رب ولا يوجد إلا من عندك ومن أين لي النجاة ولا تستطاع إلا بيك لالذي أحسن استغنى عن عونك ورحمتك وللذي أساء واجترى عليك ولم يرضك خرج عن قدرتك يا ربي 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 إلى أنت يا ربي الله وift أسأله فيعطيني وإن كنت بخيلان حين يستقرضني والحمد لله الذي أناديه كلما شئت لحاجتي وأخلو به حيث شئت لسري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي الحمد لله الذي لا أدعو غيره ولو دعوت غيره لم يستجب لي دعائي والحمد لله الذي لا أرجو غيره ولو رجوت غيره لأخلف رجائي والحمد لله الذي وكلني إليه فأكرمني ولم يكلني إلى الناس فيغينوني والحمد لله الذي تحبب إليه وهو غني عني والحمد لله الذي يحلم عني حتى كأني لا ذنب لي فربي أحمد شيء عندي وأحق بحمدي اللهم إني أجد سبل المطالب إليك مشرعة ومناهل الرجاء لديك مترعة والاستعانة بفضلك لمن أملك مباحة وأبواب الدعاء إليك للصارخين مفتوحة وأعلم أنك للراجين بموضع إجابة وللملهوفين بمرصد إغاثة وأن في اللهف إلى جودك وانعضى بقضائك عوضا من منع الباخلين ومن دوحة عما في أيدي المستأثرين وأن الراحلة إليك قريب المسافة وأنك لا تحتجب عن خلقك إلا أن تحجب غم الأعمال دونك وقد قصدت إليك بطلبتي وتوجهت إليك بحاجتي وجعلت بك استغاثتي وبدعائك توسني من غير استحقاق لاستماعك مني ولاستي جابين لعفوك عني بل لثقتي بكرميك وسكوني إلى صدق وعدك ولجأي إلى الإيمان بتوحيدك ويقيني بمعرفتك مني ألا رب لي غيرك ولا إله إلا أد وحدك لا شريك لك اللهم أنت القائل وقولك حق ووعدك صدق واسأل الله من فضلي إن الله كان بكم رحيما وليس من صفاتك يا سيدي أن تأمر بالسؤال وتمنع العطية وأنت المنان بالعطيات على أهل مملكتك والعائد عليهم بتحنن رأفتك إلهي ربيتني في نعمك وإحسانك صغيرا ونوهت باسمي كبيرا فيا من رباني في الدنيا بإحساني وتفضلي ونعمي وأشار لي في الآخرة إلى عفوه وكرمه معرفتي يا مولاي دليلي عليك وحبي لك شفيعي إليك وأنا واثق من دليلي بدلالتك وساكن من شفيعي إلى شفاعتك أدعوك يا سيدي بلسانين قد خرسغوا ذنبه ربي أناجيك بقلب قد أوبقه جرمه أدعوك يا ربي راغبا راجيا خائفا إذا رأيت مولاي ذنوبي فزعت وإذا رأيت كرمك طمعت فإن عفوتا فخير راحيم وإن عذبتا فغير ظالم حجتي يا الله في جرأتي وأتي على مسألتك مع إتياني ما تكره وجودك وكرمك وعدتي في شدتي مع قلة حيائي رأفتك ورحمتك وقد رجوت ألا تخيب بين ذين وذين منيتي فحقق رجائي واسمع دعائي يا خير من دعا غداع وأفضل من رجاه راج عظم يا سيدي أملي وساء عملي فأعطني من عفوك بمقدار أملي ولا تآخذني بأسوأ عملي فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين وحلمك يكبر عن مكافات المقصرين وأنا يا سيدي عائد بفضلك حارب منك إليك متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظن وما أنا يا ربي وما خطري هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي ربي جللني بسترك وعفو عن توبيخي بكرم وجهك فلو اطلع اليوم على ذنبي غير كما فعلته ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته لا لأنك أهون الناظرين إليه وأخف المطلعين علي بل لأنك يا ربي خير الساترين وأحكم الحاكمين وأكرم الأكرمين ستار العيوب غفار الذنوب علام الغيوب تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بحلمك فلك الحمد على حلمك بعد علمك وعلى عفوك بعد قدرتك ويحملني ويجرئني على معصيتك حلمك عني ويدعوني إلى قلة الحياة سترك علي ويسرعني ويسرعني إلى التوثب على محارمك معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك يا حليم يا كريم يا حيو يا قيو يا غافر الذنب يا قابل التاو يا عظيم المان يا قديم الإحسان أين سترك الجميل أين عفوك الجليل أين فرجك القريب أين غياتك السريع أين رحمتك الواسعة أين عطاياك الفاضلة أين مواهبك الهنيئة أين صنائعك السنية أين فضلك العظيم أين منك الجسيم أين إحسانك القديم أين كرمك يا كريم به وبمحمد وآل محمد فاستنقذني وبرحمتك فخلصني يا محسن يا مجميل يا منعم يا مفضيل لست أتكل في النجاة من عقابك على أعمالنا بل بفضلك علينا لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة تبدئ بالإحسان نعما وتعفو عن الذنب كرما فما ندري ما نشكر أجميل ما تنشر أم قبيحة ما تستور أم عظيم ما أبليت وأوليت أم كثير ما منه نجيت وعافيت يا أحبيب من تحبب إلى أميك ويا قرة عين من لاذ بك وانقطع إليك أنت المحسن ونحن المسيئون فتجاوز يا رب عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك وأي جهل يا رب لا يسع وجودك أو أي زمان أطول من أناتك وما قدر أعمالنا في جنب نعميك وكيف نستكثر أعمالي نقابل بها كرمك بل كيف يضيق على المذنبين ما أوسعهم من رحمتك يا واسع المغفرة يا باصط اليدين بالرحمة فوعزتك يا سيدي لو انت غلتني ما برحت من بابك ولا كففت عن تملقك لمن تغى إلي من المعرفة بجودك وكرمك وأنت الفاعل لما تشاء تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء وترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء لا تسأل عن فعليك ولا تنازع في ملكيك ولا تشارك في أمرك ولا تضاد في حكمك ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك لك الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين يا رب هذا مقام من لا ذبك واستجار بكرمك وألف إحسانك ونعمك وأنت الجواد الذي لا يضيق عفوك ولا ينقص فضلك ولا تقل رحمتك وقد توثقنا منك بالصفح القديم والفضل العظيم والرحمة الواسعة أفتراك يا ربي تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا كلا يا كريم فليس هذا ظننا بك ولا غاذا فيك طمعنا يا رب إن لنا فيك أملا طويلا كثيرا إن لنا فيك رجاء عظيمة عصيناك ونحن نرجو أن تسترها علينا ودعوناك ودعوناك ونحن نرجو أن تستجيب لنا فحقيق رجاءنا مولانا فقد علمنا ما نستوجب بأعمالنا ولكن علمك فينا وعلمنا بأنك لا تصرفنا عنك حثنا على الرغبة إليك وإن كنا غير مستوجبين لرحمتك فأنت أهل أن تجود علينا وعلى المذنبين بفضل سعتك فامنن علينا بما أنت أهل وجد علينا فإنا محتاجون إلى نيلك يا غفار بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وبنعمتك أصبحنا وأمسينا ذنوبنا بين يديك نستغفرك اللهم منها ونتوب إليك تتحبب إلينا بالنعم ونعارضك بالذنوب خيرك إلينا نازل وشرنا إليك صاعر ولم يزل ولا يزال ملك كريم يأتيك عنا بعمل قبيح فلا يمنع كذلك من أن تحوطنا بنعمك وتتفضل علينا بآلائك فسبحانك ما أحلمك وأعظمك وأكرمك مبدئا ومعيدا تقدست أسماءك وجل ثناءك وكرم صنائعك وفعالك أنت إلهي أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بفعلي وخطيئتي فالعفو العفو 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 سيدي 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 اللهم اشغلنا بذكرك وأعذنا من صخطك وأجرنا من عذابك وارزقنا من مواهبك وأنعم علينا من فضلك وارزقنا حج بيتك وزيارة قبر نبيك صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك عليه وعلى أهل بيته إنك قريب مجيب وارزقنا عملا بطاعتك وتوفنا على ملتك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا اجزهما بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا صغيرنا وكبيرنا حرعنا ومملكنا كذب العادلون بالله وظلوا ضلالا بعيدا وخسروا خسرانا مبينا اللهم صل على محمد وآل محمد واختم لي بخير واكفني ما أهمني من أمر دنياي وآخرتي ولا تسلط علي من لا يرحمني وجعل علي منك واقية باقيا ولا تسلبني صالح ما أنعمت به علي وارزقني من فضلك رزقا واسعا حلالا طيبا اللهم احرسني بحراستك واحفظني بحفظك واكلأني بكلاءتك وارزقني حج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وزيارة قبر نبيك والأئمة عليهم السلام ولا تخلني يا رب من تلك المشاهد الشريفة والمواقف الكريمة اللهم تب علي حتى لا أعصيك وألهمني الخير والعمل به وخشيتك بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين اللهم إني كلما قلت قد تهيأت قد تهيأت وتعبأت وقمت للصلاة بين يديك وناجيتك ألقيت علي نعاسا إذا أنا صليت وسلبتني وسلبتني مناجعتك إذا أنا ناجيت مع لي كلما قلت قد صلحت سريرتي وقربا من مجالس التوابين مجلسي عرضت لي بلية أزالت قدمي وحالت بيني وبين خدمتك سيدي لعلك عن بابك طرتني وعن خدمتك نحيتني أو لعلك رأيتني مستخفا بحقك فأقصيتني أو لعلك رأيتني معرضا عنك فقليتني أو لعلك وجدتني في مقام الكاذبين فرفضتني أو لعلك رأيتني غير شاكر لنعمائك فحرمتني أو لعلك فقدتني من مجالس العلماء فخذلتني أو لعلك رأيتني في الغافلين فمن رحمتك آيستني أو لعلك رأيتني آلف مجالس البطالين فبيني وبينهم خليتني أو لعلك لم تحب أن تسمع دعائي فباعدتني أو لعلك بجرمي وجريرتي كافيتني أو لعلك بقلة حيائي منك جازيتني فإن عفوتا يا رب فطالما عفوتا عن المذنبين قبلي لأن كرمك أي راب يجل عن مكافات المقصرين وأنا عائذ بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من الصفح من أحسن بك ظن إلهي أنت أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بعملي أو أن تستزلني بخطيتي وما أنا يا سيدي وما خطري هبني بفضلك سيدي وتصدق علي بعفوك وجللني بسترك واعفو عن توبيخي بكرمي وجهي سيدي أنا الصغير الذي ربيته وأنا الجاهل الذي علمته وأنا الضال الذي هديته وأنا الوضيع الذي رفعته وأنا الخائف الذي آمنته والجائع الذي أشبعته والعطشان الذي أرويته والعار الذي كسوته والفقير الذي أغنيته والضعيف الذي قويته والذليل الذي أعززته والسقيم الذي شفيته والسائل الذي أعطيته والمذنب الذي سترته والخاطئ الذي أقنته وأنا القليل الذي كثرته والمستضعف الذي نصرته وأنا الطريد الذي قويته وأنا يا رب الذي لم أستحكك في الخلاء ولم أراقبك في الملاء أنا صاحب الدواهي العظمى أنا الذي على سيده اجترى أنا الذي عصيت جبار السماء أنا الذي أعطيت على معاصي الجليل الرشا أنا الذي حين بشرت بها أخرجت إليها أسعى أنا الذي أمهلتني فمرعويت وسترت علي فما استحييت وعملت بالمعاصي فتعديت وأسقطني من عينك فما ذا علي فبحلمك أمهلتني وبسترك سترتني حتى كأنك أغفلتني ومن عقوبات المعاصي جنبتني حتى كأنك استحييتني إلهي إلهي لم أعصك حين عصيتك وأنا بربوبيتك جاحت ولا بأمرك مستخيف ولا لعقوبتك متعرض ولا لوعيدك متغاون لكن خطيئة عرضت وسولت لي نفسي وغلبني هواي وأعانني عليها شقوتي وغرني سترك المرخى أعلم فقد عصيتك وخالفتك بجهدي فالآن من عذابك من يستنقذني ومن أيدي الخصماء غدا من يخلصني وبحبل من أتصل إن أنت قطعت حبلك عني فواسوا أتا على ما أحصى كتابك من عملي الذي لولا ما أرجو من كرمك وسعتي رحمتك ونهيك إياي عن القنوط لقناط عندما تذكر غايا خير من دعاه داع وأفضل من رجاه راج اللهم بذمة الإسلام يتوسل إليك وبحرمة القرآن يعتمد عليك وبحب النبي الأمي القرشي الغاشمي العربي التغامي المكي المدني أرجو الزلفة لديك فلا توحش استئناس إيماني ولا تجعل ثوابي ثواب من عبد سواه فإن قوما آمنوا بألسنتهم ليحقنوا به دماؤهم فأدركوا ما أملوا وإنا آمنا بك بألسنتنا وقنوبنا لتعفو عنا فأدركنا ما أملنا وثبت رجاءك في صدورنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحما إنك أنت الوهاب فوعزتك لو انتغرتني ما برحت من بابك ولا كففت عن تملقيك لما ألهم قلبي من المعرفة بكرمك وسعتي رحمتك إلى من يذهب العبد إلا إلى مولاه وإلى من يلتجء المخلوق إلا إلى خالقه إلهي لو قرنتني بالأصفاد ومنعتني سيبك من بين الأشهاد ودللت على فضائحي عيون العباد وأمرت بي إلى النار وحلت بيني وبين الأبرار ما قطعت رجائي منك وما صرفت تأميلي للعفو عنك ولا خرج حبك من قلبي أنا لا أنسى أياديك عندي وسترك علي في دار الدنيا سيدي أخرج حب الدنيا من قلبي وجمع بيني وبين المصطفى وآله خيرتك من خلقك وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله وانقلني إلى درجة التوبة إليك وأعني بالبكاء على نفسي فقد أفنيت بالتسويف والآمال عمري وقد نزلت منزلة الآيسين من خيري فمن يكون أسوأ حالا مني إن أنا نقلت على مثل حالي إلى قبر لم أمهد لرقدتي ولم أفرشه بالعمل الصالح لضجعتي وما لي لا أبكي ولا أدري إلى ما يكون مصيري وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاتلني وقد خفقت عند رأسي أجنحة الموت فما لي لا أبكي أبكي لخروج نفسي أبكي لظلمة قبري أبكي أبكي لضيق لحدي أبكي لسؤالي منكر ونكير إيا وماوي أبكي لخروجي من قبري عريانا ذليلا حاملا ثقلي على ضغري أنظر مرتان عن يميني وأخرى عن شمالي إذ الخلائق في شأن غير شأني لكل مرء منهم يومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مصفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة وذلة سيدي عليك معولي ومعتمدي ورجائي وتوكلي وبرحمتك تعلقي تصيب برحمتك من تشاء وتهدي بكرامتك من تحيب فلك الحمد على ما نقيت من الشرك قلبي ولك الحمد على بسط لساني أفبلساني هذا الكال لأشكرك أم بغاية جهدي في عملي أرضيك وما قدر لساني يا رب في جنب شكريك وما قدر عملي في جنب نعمك وإحسانك إلهي إن جودك بسط أملي وشكرك قبل عملي سيدي إليك رغبتي وإليك رهبتي وإليك تأميلي وقد ساقني إليك أملي وعليك يا واحدي عكفت همتي وفيما عندك انبسطت رغبتي ولك خالص رجائي وخوفي وبك أنست محبتي وإليك ألقيت بيدي وبحبل طاعتك مددت رهبتي يا مولاي بذكرك عاش قلبي وبمناجأتك بردت ألم الخوف عني فيا مولاي ويا مؤملي ويا منتهى سؤلي فرق بيني وبين ذنب المانع لي من نزوم طاعتك فإنما أسألك لقديم الرجاء فيك وعظيم الطمع منك الذي أوجب تغو على نفسك من الرأفة والرحمة فالأمر لك وحدك لا شريك لك والخلق كلهم عيالك وفي قبضتك وكل شيء خاضع لك تباركت يا رب العالمين إله ارحمني إذا انقطعت حجتي وكل عن جوابك ولسأوني وطاش عند سؤالك إياي لبيه فيا عظيم رجائي لا تخيبني إذا اشتدت فاقتي ولا تردني لجهلي ولا تمنعني لقلة صبري أعطني لفقري ورحمني لضعفي سيدي عليك معتمدي ومعولي ورجائي وتوكلي وبرحمتك أتعلقي وبفنائك أحط رحلي وبجودك أقصد طلبتي وبكرمك أي ربي أستفتح دعائي ولديك أرجو فاقتي وبغناك أجبر عيلتي وتحتضل عفوك قيامي وإلى جودك وكرمك أرفع بصري وإلى معروفك أديم نظري فلا تحرقني بالنار وأنت موضع أملي ولا تسكني الحاوية فإنك قرة عيني يا سيدي لا تكذب ظني بإحسانك ومعروفك فإنك ثقتي ولا تحرمني ثوابك فإنك العارف بفقري إلهي إن كان قدنا أجلي ولم يقربني منك عملي فقد جعلت الاعتراف إليك بذنبي وسائل عللي إلهي إن عفوت فمن أولى منك بالعاف وإن عذبت فمن أعدل منك في الحوك إرحام في غاذي الدنيا غربتي وعند الموت كربتي وفي القبر وحدتي وفي اللحدي وحشتي وإذا نشرت للحساب بين يديك ذل موقفي واغفر لي ما أخفي على الأدميين من عملي وأدم لي ما به سترتني وارحمني صريعا على الفراغ تقلبني أيدي أحبتي وتفضل علي ممدودا على المغتساب يقلبني صالح جيرتي وتحنن علي محمولا قد تناول الأقرباء أطراف جنازتي وجد علي من قولا قد نزلت بك وحيدا في حفرتي وارحم في ذلك البيت الجديد غربتي حتى لا أستأنس بغيري يا سيدي إن وكلتني إلى نفسي هلاك سيدي فبمن أستغيث إن لم تقلني عثرتي فإلى من أفزع إن فقدت عنايتك في ضجعتي وإلى من ألتجع إن لم تنفس كربتي سيدي من لي ومن يرحمني إن لم ترحمني وفضل من أؤمل إن عدمت فضلك يوم فاقتي وإلى من الفرار من الذنوب إذا انقضى أجلي سيدي لا تعذبني وأنا أرجوك إلهي حقق رجائي وآمن خوفي فإن كثرة ذنوبي لا أرجو فيها إلا عفوك سيدي أنا أسألك ما لا أستحق وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة فاغفر لي وألبسني من نظرك ثوبا يغطي علي التبعات وتغفرها لي ولا أطالب بها إنك ذوما قديم وصفح عظيم وتجاوز كريم إلهي أنت الذي تفيض سيبك على من لا يسألك وعلى الجاحدين بربوبيتك فكيف سيدي بمن سألك وأيقن أن الخلق لك والأمر إليك تباركت وتعاليت يا رب العالمين سيدي عبدك ببابك أقامته الخصاصة بين يديك يقرع باب إحسانك بدعائه فلا تعرض بوجهك الكريم عني وقبل مني ما أقول فقد دعوت بهذا الدعاء وأنا أرجو ألا تردني معرفة مني برأفتك ورحمتك إلهي أنت الذي لا يحفيك سائل ولا ينقص كنائل أنت كما تقول وفوق ما نقول اللهم إني أسألك صبرا جميلا وفرجا قريبا وقولا صادقا وأجرا عظيما أسألك يا رب من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم أسألك اللهم من خير ما سألك منه عبادك الصالحون يا خير من سئل وأجود من أعطى أعطني سؤلي في نفسي وأهلي ووالدي وولدي وأهلي حزانتي وإخواني فيك وأرغد عيشي وأظهر مروتي وأصلح جميع أحوالي واجعلني ممن أطلت عمراءه وحسنت عملاءه وأتممت عليه نعمتك ورضيت عنه وأحييته حياة طيبة في أدوم السرور وأسبغ الكراماء وأتم العيش إنك تفعل ما تشاء ولا تفعل ما يشاء غيرك اللهم خصني منك بخاصة ذكرك ولا تجعل شيئاً مما أتقرب به في آناء الليل وأطراف النهار رياءاً ولا سمعتاً ولا أشراً ولا بطراً واجعلني لك من الخاشعين اللهم أعطني السعة في الرزق والأمن في الوطن وقرة العين في الأهل والمال والولد والمقام في نعمك عندي والصحة في الجيس والقوة في البدن والسلامة في الدين واستعملني بطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وآله أبداً ما استعمرتني واجعلني من أوفر عبادك عندك نصيباً في كل خير أنزلته وتنزله في شهر رمضان في ليلة القدر وما أنت منزله في كل سنة من رحمة تنشرها وعافية تلبسها وبلية تدفعها وحسنات تتقبلها وسيئات تتجاوز عنها وارزقني حج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وارزقني رزقاً واسعاً من فضلك الواسع واصرف عني يا سيدي الأسواق واقضي عني الدين والظلامات حتى لا تأذى بشيء مين واخذ عني بأسماعي وأبصار أعدائي وحسادي والباغين علي وانصرني عليهم وأقر عيني وفرح قلبي واجعل لي من همي وكربي فرجاً ومخرجاً واجعل من أرادني بسوء من جميع خلقك تحت قدمي وكفني شر الشيطان وشر السلطان وسيئات عملي وطهرني من الذنوب كلها وأجرني من النار بعفوك وأدخلني الجنة برحمتك وزوجني من الحور العين بفضلك وألحقني بأوليائك الصالحين محمد وآله الأبرار الطيبين الطاغرين الأخيار صلواتك عليهم وعلى أجسادهم وأرواحهم ورحمة الله وبركاته يعطي إلهي وسيدي وعزتك وجلالك لإن طالبتني بذنوبي لأطالبنك بعفوك ولإن طالبتني لقدتني بلؤمي لأطالبنك بكرميك ولئن أدخلتني النار لأخبرن أهل النار بحبي لك إلهي وسيدي إن كنت لا تغفر إلا لأوليائك وأهل طاعتك فإلى من يفزع المذنبون وإن كنت لا تكرم إلا أهل الوفاء بك فبمن يستغيث المسيئون إلهي إن أدخلتني النار ففي ذلك سرور عدويك وإن أدخلتني الجنة ففي ذلك سرور نبيك وأنا والله أعلم أن سرور نبيك أحب إليك من سرور عدويك اللهم إني أسألك أن تملأ قلبي حبا لأك وخشية منك وتصديقا بكتابك وإيمانا بك وفرقا منك وشوقا إليك يا ذا الجلال والإكرام حبب إلي لقاءك وأحبب لقائي واجعلني في لقائك الراحة والفرج والكرام اللهم ألحقني بصالح من مضى وجعلني من صالح من بقي وخذ بي سبيل الصالحين وأعني على نفسي بما تعين به الصالحين على أنفسهم واختم عملي بأحسنه وجعل ثوابي منه الجنة برحمتك وأعني على صالح ما أعطيتني وثبتني يا رب ولا تردني في سوء استنقذتني منه يا رب العالمين اللهم إني أسألك إيمانا لا أجل له دون لقائك أحيني ما أحييتني عليه وتوفني إذا تغفيتني عليه وابعثني إذا بعثتني عليه وأبرأ قلبي من الرياء والشك والسمعة في دينيك حتى يكون عملي خالصا لك اللهم أعطني بصيرة في دينيك وفهما في حكميك وفقها في علمك وكفلين من رحمتك وورعا يحجزني عن معاصيك وبيض وجهي بنوريك واجعل رغبتي فيما عندك وتوفني في سبيلك وعلى ملة رسولك صلى الله عليه وآله اللهم إني أعوذ بك من الكسل والفشال والهم والجبن والبخل والغفلة والقسوة والمسكنة والفقر والفاقة وكل بلية والفواحش ما ظهر منها وما بطن وأعوذ بك من نفس لا تقنع وبطن لا يشباع وقلب لا يخشاع ودعاء لا يسمع وعمل لا ينفاع وأعوذ بك يا رب على نفسي وديني ومالي وعلى جميع ما رزقتني من الشيطان الرجيم إنك أنت السميع العليم اللهم إنه لا يجيرني منك أحد ولا أجد من دونك ملتحدا فلا تجعل نفسي في شيء من عذابك ولا تردني بهلكة ولا تردني بعذاب أليم اللهم تقبل مني وأعلي ذكري وارفع درجتي وحط وزري ولا تذكرني بخطيئتي واجعل ثواب مجلسي وثواب منطقي وثواب دعائي رضاك والجنة وعطني يا رب جميع ما سألتك وزدني من فضلك إني إليك راغب يا رب العالمين اللهم إنك أنزلت في كتابك أن نعفو عن من ظلمنا وقد ظلمنا أنفسنا فاعفو عنا فإنك أولى بذلك منا وأمرتنا ألا نرد سائلا عن أبوابنا وقد جئتك سائلا فلا تردني إلا بقضاء حاجتي وأمرتنا بالإحسان إلى ما ملكت أيماننا ونحن أرقاؤك فأعتق رقابنا من النار يا مفزعي عند كربتي ويا غوثي عند شدتي إليك فزعت وبك استغثت ولوثت لا ألوث بسواك ولا أطلب الفرج إلا منك فأغثني وفرج عني يا من يقبل اليسير ويعفو عني الكثير إقبل مني اليسير وعفو عني الكثير إنك أنت الرحيم الغفور اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبتني وردني من العيش بما قسمتني يا جليل يا أرحمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أسألك من بغائك بأبها وكل بغائك بهيون اللهم إني أسألك ببهائك كله اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله اللهم إني أسألك من جلالك بأجله اللهم إني أسألك بجلالك كله اللهم إني أسألك من عظمتك بأعظمها اللهم إني أسألك بأعظمتك كلها اللهم إني أسألك من نورك بأنوريه وكل نورك نيرون اللهم إني أسألك بنورك كله اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها وكل رحمتك واسعا اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها وكل كلماتك التامة اللهم إني أسألك من كمالك بأكمله وكل كمالك كاملون اللهم إني أسألك بكبالك كله اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها وكل أسمائك كبيرتون اللهم إني أسألك بأسمائك كلها اللهم إني أسألك بأمضاغا اللهم إني أسألك من أسمائك كبيرتون وكل مشيئتك ماضية اللهم إني أسألك بمشيئتك كلها اللهم إني أسألك من قدرتك بالقدرة التي استطلت بها على كل شيء وكل قدرتك مستطيلا اللهم إني أسألك بقدرتك كلها اللهم إني أسألك من علمك بأنفذيه وكل علمك نافذون اللهم إني أسألك من قولك بأرضاه وكل قولك رضيه اللهم إني أسألك بقولك كلها اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها إليك وكل مسائلك إليك حبيبته اللهم إني أسألك بمسائلك كلها اللهم إني أسألك من شرفك بأشرفيه وكل شرفك شريفون اللهم إني أسألك بشرفك كله اللهم إني أسألك من سلطانك بأدوميه وكل سلطانك دائمون اللهم إني أسألك بسلطانك كله اللهم إني أسألك من ملكك بأفخرين وكل ملكك فاخرون اللهم إني أسألك بملكك كله اللهم إني أسألك من علوك بأعلاه وكل علوك عالين اللهم إني أسألك بعلوك كله اللهم إني أسألك من منك بأقدميه وكل منك قديمون اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها وكل آياتك كريمتون اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشأن والجبروت والجبروت وأسألك بكل شأنين وحده وجبروتين وحدها اللهم إني أسألك بما تجيبني به حين أسألك فأجبني يا الله فاجبني يا الله وصل اللهم على محمدين وآله الطيبين الطاهرين وصل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لذلوك الشمس إلى غزق الليل وقرآل الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا أقم الصلاة لذلوك الشمس إلى غزق الليل وقرآل الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا شكرا اشتركوا في القناة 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 وكل جاء اشتركوا في القناة وكل جاء الحق وزهق الباطل وإن الباطل اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة وكل جاء اشتركوا في القناة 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 إن مشال أكوال أبتا صدق الله العلي العظيم اللهم سر على محمد وعال محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أشهد أن علي ولي الله رسول الله أشهد أن أشهد أن علي ولي رسول الله رسول الله رسول الله ولي رسول الله رسول الله كريا فيke حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر الله أكبر وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن أمير المؤمنين ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين علياً حجة الله أشهد أن أمير المؤمنين حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الخير العمل قد قامت السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله وأسأله التوبة استغفر الله من جميع ما كرح الله إلهي لا تكني إلى نفسي ترفت أين أبدا وفوز كل أمور إليه يا أرحم الراهمين يا أرحم الراهمين يا أرحم الراهمين محمد الله الله أكبر الله أكبر تكفيرت لحوش بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الشراط والمستقيم شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القادر وما أدرك ما ليلة القادر ليلة القادر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى ما اطلع الفجر الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمد سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بقوته أقوم وأقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط والمستقيم الصراط والذين أنعمت عليهم غير المغرب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ربنا لا تزغي قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت البهار اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم صل على محمد رب شل على محمد وآل محمد سمع الله الله وآل محمد صل على محمد سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمد الله أكبر الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا ولي العافية نسألك العافية آفية الدين والدنيا والآخرة الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم سل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليم اللهم سل على محمد وآل محمد اللهم سل على محمد وآل محمد اللهم سل على محمد اللهم سل على محمد اللهم سل على محمد وآل محمد اللهم سل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أدخل اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم أكسو كل عميان اللهم أقضي ذينا كل مدين اللهم أفرج عن كل مكروب اللهم أكسو كل غريب اللهم فكا كل أسير اللهم أصليح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم أشفي كل مدين اللهم أسد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم أسد فقرنا بغناك اللهم أقضي عنا الدين اللهم أسد فقرنا بغناك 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 ترجمة نانسي قنقر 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 أنت الخالق وأنا المخلوق وليرهم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الحقير وليرهم الحقير إلا العظيم مولاي يا مولاي أنت القبيل وأنا الضعيف وليرهم الضعيف إلا القبيل مولاي يا مولاي أنت الغني وأنا الفقير وليرهم الفقير إلا الغني مولاي يا مولاي أنت الموطي وأنا الصائل وليرهم الصائل إلا الموطي مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا الميت وليرهم الميت إلا الحي مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني وليرهم الفاني إلا الباقي مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الصائل وليرهم الصائل إلا الدائم مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوخ وليرهم المرزوخ إلا الرازق مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل وليرهم البخيل إلا الجواد مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى وليرهم المبتلى إلا المعافي مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير وليرهم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولاي أنت الحدي وأنا الضال وهل يرحم الضال وهل يرحم الضال لا إلا الهادي مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن فليرحم الممتحن إلا السلطان مولاي مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتحن وأنا الممتحن وليرحم الممتحن إلا الدليل مولاي مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وليرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المغلوب وليرحم المغلوب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا المغلوب إلا الغفور وليرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك ورد عني بجودك وكرمك وفضنك يا ذا الجودة والإحسان والطولة والامتنان برحمتك يا أرحمة الرحمن اللهم سي على محمد وعال محمد اشتركوا في القناة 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 اشتركوا في القناة